السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، مساكم بالخير. مرحبا بكم في قناتي Les Délices de Bouti. سمحوا لي طولت عليكم الغيبة لظروف، donc راني رجعت لكم ان شاء الله بوصفاتي. اليوم راح نجربوا وصفه مع بعضنا pour la première fois. رايحة ندير انا d'habitude الراس، راح ندير اليوم الراس. انا d'habitude نديرو au four، انا الراس تاعي اليوم سلختو. Une autre fois نعطيكم كيفاش نسلخو الراس تاعنا. انايا سلختو، نحيت له الجلدة هذيك اللي من فوق. D'habitude نديرو au four، اليوم راح نديرو في la cocotte. Donc c'est la première fois نديرو في la cocotte، نديروه مع بعضنا. نحتاجو الراس تاعنا bien sûr. هنايا نحتاجو، عندنا 3 سنينات تاع الثوم، 3 سنات الثوم نحطو هكا une casserole هكذا ولا un bol، نحطو 3 سنات الثوم، نديرو une cuillère تاع موطارد، بسم الله، une cuillère تاع القهوة، une cuillère à café، ولا نديرو هكا نص مغرفه، نص مغرفه تاع العشاء هكذا موطارد. نحتاجو الملح، voilà، نحتاجو بابريكا، ديرو نص مغرفه تاع قهوة، انايا عيني هي ميزاني، voilà هكذا. نحتاجو فلفل الكحل ثاني نص مغرفه تاع قهوة، voilà. اللي يحب الحار نديرو الهريسه، voilà. انا رايحة ندير مغرفه هكذا مليانة تاع قهوة، voilà، نزيد شوي parce que نحب الحار هكذا. نزيدو tomate concentrée، نديرو 2 cuillères à café ولا مغرفه تاع عشا، voilà. ونزيدو bien sûr الزيت، voilà، الزيت قيمة 4 مغارف ولا 3 باش يجي بنين. نديرو à peu près 3 مغارف تاع عشا ولا 4، بسم الله، 1 2 3. انا ندير la quatrième bien sûr هكذا. راح نخلطو كلشي هكا مع بعضه. ونزيدو لهم نص كاس تاع ماء، انا ندير نص كاس تاع ماء، بسم الله، ومن بعد الباقي نخليه من بعد. Voilà، هاني درت نص كاس هكذا. نخلط كلشي في بعضه bien sûr. هكذا، ودوكا راح نتبل هكذا الراس تاعي. هذه بعدا نشللها ونحطها عليه. انا دوكا راح نستعمل يد، بسم الله، باش يجي بنين هكذا. يعني البنه ما عنديش نحكي لكم، الراس كيعود هكا مسلوخ راهو عنده بنه وحدها هكذا. Surtout هاد البلايص راح. نسخنهم البنه مليح. بسم الله، نحطو الكوكوط، نزيدو la deuxième partie. ها هو لسانو خارج، لسان البنه في اللسان، ما عندوش نحكي لكم. دخلو هكا voilà. اللي ما يحبوش الراس راحين يعودوا يحبوه. La prochaine fois رايحة نديره لكم بيض، انا même نديرو بيض يجي يهبل يهبل، ce soit في au four ولا في la cocotte. بسم الله، هكذا نزيدو نصب عليهم هادو. انا دابا نشلل يديا، نصب عليهم هادو ونرجعو. Voilà، انا حطيته في la cocotte هكذا، وهذاك النص تاع الكاس تاع الماء كملت شللت به الصحن تاعي و le bol. Voilà، راح نحطو juste نقصلو النار. شوفوا انا ما كثرتش الماء، regardez ما كثرتش الماء، juste un verre d'eau، كاس برك تاع ماء. Donc راح نقفل عليه la cocotte à petit feu ونخليه يطيب في عقله. Voilà، نتلاقاو من بعد. Voilà، انا رايحة ندير له 15 minutes، نقص له الغاز bien sûr parce que الماء قليل، نخليه يطيب à la vapeur. Après 15 minutes نحل عليه ونشوفو، نزيد نقلبو l'autre côté ونشوف معاه est-ce que بدا يطيب ولا non، parce que هو ما فيهش اللحم بزاف، donc il prend pas beaucoup de temps. On va essayer avec 15 minutes et après من بعد نزيدو نشوفو الا كان يزيد يحتاج الوقت ولا non. من بعد ما فاتت ربع ساعة، voilà انا رايحة دوكا نفتح. بسم الله، هكذا نفتح عليه ونشوفو la sauce هاي مازالت كاينه في la sauce. دوكا نزيد نقلبو شوية. هكا نقلبو مليح، نزيد نقلبو هكا ونزيد نديرلو ربع ساعة واحدة اخرى ونشوف معاه بشوية هكا. Voilà، بعد ما زدتلها ربع ساعة دركا رايحة نشوفو لا كان طاب ولا نزيدلو. بسم الله، اللسان مازال شوية، donc راح نقلبو. اللحم اللي فيه راهو طايب، donc انا رايحة نديرلو، شوفوا بقات فيه la sauce شوية. انا la sauce هادي راح ندير فيها شوية بطاطا parce que هنا في الدار يحبوا فيه البطاطا، donc نقلب اللسان هذا باش يطيب. بسم الله، voilà باه يكمل طيابو. Voilà هكذا نزيد له دوكا 10 minutes، ومن بعد نحط فيه، نحط pommes de terre تاعي. Voilà 10 minutes دوكا normalement راهي طابت. بسم الله، راهو طاب. بسم الله، c'est bon، راهو طايب زبدة. دركا رايحة نزيد نحط، انا رايحة نزيد شوية صوص، شوية برك، رايحة نزيد قيمة نص كاس هكذا. بسم الله، parce que رايحة نرمي بطاطا ونخلي البطاطا تاعي طيب. Voilà البنات، اذا لقيتو المرقه تاعكم نقصت زيدوا الماء بشوية. Voilà بسم الله، البطاطا قصيتها des cubes هكا. Voilà رايحة تجي بطاطا تهبل تهبل، تجي très très bonne. انا ça fait pas longtemps درت راس، ماشي راس مش مسلوخ، درتو كيما هكذا جا magnifique. Voilà donc البطاطا هذه راح تشرب، راح تجي بنينه والراس تاعنا يجي مليح. Voilà نقفل لنا البطاطا juste 10 minutes et c'est bon. Voilà دوكا راح نشوف البطاطا تاعي. بسم الله. الريحة راهي تشهي تشهي. ريحه الراس تاعنا. راح نشوفو البطاطا. بسم الله. راهي طابت الزبدة. Voilà الراس تاعنا راهو واجد avec une petite sauce هكذا. Donc راح يجي ما شاء الله. Donc نتلاقاو من بعدا في صحن التقديم. Voilà هذه هي النتيجة النهائية تاع الراس تاعنا. Voilà شوفوا كيفاش يشهي. هذه pommes de terre تاعنا، شوفوا كيفاه. شوفوا هو كيفاش طري، شوفوا ما شاء الله. Juste تجبدوه هكذا برك طايب كي الزبدة. Donc انا راني قاعدة نفيلمي ونقسم en même temps. Donc راهو يطير. Attends je vais essayer بيدي احسن. Voilà شوفوا طري زبدة ما شاء الله. Donc جربوه وما تندموش. La prochaine fois ان شاء الله رايحة نعطيكم كيفاش نسلخوه. Bien sûr الناس اللي ما تعرفش تسلخوه. هنايا زدت معاه هنايا سلطة تاع السناريه. Voilà هكذا سلطة ما شاء الله. شوفوا بسم الله comment elle brille. بسم الله très bonne. Donc la prochaine fois تاني نعطيكم كيفاش نديروها. سلطة ما شاء الله وصحية en plus. Donc ما تنساوش الاشتراك في قناتي، فعلوا الجرس ليصلكم كل جديد. مع السلامة.